ماشي هذا هو الخبر. الخبر هو ايت منا خدا جوج ديال les loges من عند الرجاء، 33 مليون الوحده. جوج ديال les loges خداهم ب 33 مليون الوحدة وباعهم هو ب 80 مليون. جوج ديال الشركات بغاو ياخذوا من عند الرجاء ومن عند الوداد. هو الواعر. دابا شوف، دابا راه ديربي هذا. خلينا نهضروا في الكره، في الديربي. راه ديربي هذا، راه ماشي. واسمعني نقول لك وقول لي بغيت. دابا ما كنهضرش على الكره. دابا هذا ديربي فيه الرجاء والوداد، فيه الكره. ياك؟ دابا التسيير. وغدا كاين الماتش. دابا دخل هذه في هذه. حنا الناس كيتصنتوا لينا. لا، ايوا زيد. وخلينا نهضروا في الديربي، نهضروا في الكره، في الديربي، في داك الشيء. ما عندكش المعلومه. بغيت تعطيني، قول المعلومة اللي بغيت. معلومه، انا وبحث فيها، ما فيها والو. دابا ايت منا خدا جوج ديال les loges من عند الرجاء، شراهم ب 33 مليون. 33 مليون هي شحال؟ هي 66. خداهم وباعهم ب 160 مليون، بحال تقول ربح على ظهر الزيات واحد 96 مليون. برافو برافو. برافو عليه. برافو، ولكن المعلومة ما صحيحاش. علاش؟ لان اللي شاري هذا هو الشركة اللي كانت كتعامل مع الراجل. ربح الفلوس. شكون؟ كيفاش شكون اللي ربح؟ هي الشركة اللي كتعامل مع. شكون اللي شرا les loges؟ السؤال هو شكون شرا هاد جوج ديال les loges؟ اسمع. انا كنسمعك، تفضل. ايت شرا جوج ديال les loges. ماشي ايت منا اللي شرا. هاي ملي كتقول ايت منا شرا راه معلومة غالطه، باش نكون معاك زعما، حيت ايت منا ما غتصورش غيمشي عند راجل يقول لهم بيعوا لي جوج. لا، ماشي هو. هذا باحث ديالو. شكون هو ديالو؟ دابا نخرجوا الاسماء. ماشي نخرج اسماء، انا نقول لك سميت الشركه. انا بغيت نقول لك سميت الشركه، ما عنديش المشكل. اللي شرات هاد الشركة شكون هي؟ عم شحال شرات؟ 35 35. هاد الشركة شكون هي؟ مزيان. هاد الشركة شكون؟ شحال باعوا؟ انا ما عرفتش شحال باعوا. وانا كنعطيك المعلومه. لا، حيت دابا شوف، دابا شوف. عافاك، screen. دابا راه قلت لك حنا في الدير. ورقة وستيلو. داكشي ما تردي داكشي ديال ورقة وستيلو. ديك الورقة وستيلو، ديك الورقه، زيد مرحبا. واخا، شحال دخلوا الوداد؟ 160 مليون. لا، شحال دخلوا الوداد في les loges؟ 560 مليون. 560 مليون. شحال دخلوا الرجاء؟ 400. 450 مليون. 400 زدتي 50. لا، 450. انت انا كنا قلتي لي 400، زيد 50. شحال ديال الفرق؟ قول لي. 110 المليون. الرجاء راه لعبه بطوله وكاس العرش، الوداد راه لعبه كاف. دابا شوف. ولعبه بطوله ولعبه، يعني شحال ديال الفرق؟ واش 110 المليون بالنسبة للكاف؟ اسمع اسمع. ولا نبقاو نناقشوا في هذا النقاش بهذا الشكل هذا، خلينا في الديربي. اسمع. تفضل السي عادل. فاش كيجيو هما ياخذوا الماتشات الرجاء وماتشات الوداد ما كيديروش هذه الحسبه. لا لا، اسمح لي، لا، انا عندي la CAF وغتلعب plus الماتش على الرجاء. لا، اسمح لي، اذا ما كيعرفش négocier. واخا، مزيان، واخا. هذا بهذا المنطق باش كتهضر دابا. انا جوج ديال الرجاء. غتلعب معايا، هذا تنكمل، نرجع معاك الجوج ديال. ملي غتلعب معايا la CAF الوداد تمشي تلعب finale ديال la CAF. وباش عرفتي الوداد غتمشي finale اسيدي؟ لعبت. كتفايل على فرقته. لا لا لا، حيت ماشي بحال هكا. خلينا متفايلوا هاد الهضرة خاويه. راه تقدر تلعب ماتش، تقدر تلعب ماتش وتقصى الكره هذه. انا ملي كن négocier ما كنقولش انا غنفقسي غنلعب ماتش، كنقول الوداد. ودابا كتنقص من الوداد اصاحبي. لا، ما عندها علاقه. انا كنهضر معاك فاش كتجي كناخذ العام package، عام. ربحتي رانا غنجي نتفرج فيك، ما ربحتيش رانا غنجي. package ماتشات ديال الوداد. دابا package تاع الوداد شنو؟ اسمع اسمع اسمع، ماتشات الوداد. دابا جاوبني. دابا انا package ديال الوداد شنو فيه؟ فيه بطوله، كاس العرش. مزيان. وكاف. برافو عليه، باع ب 80 مليون. كاف. مزيان. شحال ماتش زايدة كاع؟ شحال ماتش؟ 6. على حساب شحال غيلعبوا. مزيان. ماشي 6 ولا 10 اللي زايده، راه منافسه افريقيه. مزيان معلم. يعني 80 مليون، مزيان. وباع ديال الرجاء حتى هي ب 80 مليون، ياك نتوما ما لاعبينش الكاف؟ شكون هما؟ ما يتمنى خدياكم وباع ب 80 مليون. علاش ما تبقاش تقول يتمنى؟ راه ما كتقول معلومه، راه ما تبقاش تقول. لا، راه يتمنى. راه الشركة اللي شرات يتمنى، صافي، يتمنى ربح. واخا، مزيان. باع ديالكم. انا غنمشي معاك. دابا باع ديالكم، ياك نتوما ما لاعبينش الكاف، باع ديالكم. حنا رانا وياك صحفيين هنا كنناقشوا. تبقاش تقول ديالكم. ديال الزيات، ديال السي الزيات. مزيان. ياك الزيات. دابا انت اللي قلتي، ماشي انا اللي قلت. اذا هذا السي هشام ايتمنى هو اللي عطى الرجاء 400 مليون في l'élite، خلى فرقته ملي كان رئيس ديال الشباب محمديه وجا دار contrat مع الرجاء وعطاها 400 مليون في الاشهار، les panneaux وداك الشيء. حيت هاد الشركة اللي انا قلت لك شرات من عند الرجاء راه هي اللي دايرة contrat مع الرجاء على l'élite، ملي كان بودريقه هو اللي سينا معاها. سير قلب وغتلقى هاد الشركة سميتها وقيلا. المهم. هاد les LED اللي كتهضر عليهم، شحال دابا كتدخل؟ شحال كتدخل فيهم الراجا دابا؟ شحال دابا كتدخل في les LED الراجا؟ 250 مليون؟ لا. شحال؟ 90 مليون الماتش. 90 مليون؟ حسبها. لا، ما كيديروش الماتش. كيديروا هما الدقيقه. ال deuxième. انا ما بغيتش، خليني انا معاك في داك الشيء. انا هضرت معاك داك الشيء ديال الديربي. دابا غتدخل شي الراجا كيبيعوا 10000 درهم للدقيقه، حسبها انت 90 دقيقة شحال جاتها، يلا حسبها. واش ماشي 90 مليون؟ شوف شوف. 90 مليون ضربه في 15 ماتش شحال جاتها؟ راه مليار والصرف هذيك. اي. ايوا حسبها. واش كاين كتحسبها بوحدك؟ اش كنتي كتشير؟ وراه قالت لك خلينا في الديربي، خلينا في الديربي. عجبتيني بهذه، والله الا عجبتيني. وشوف هذيك. دابا نسولك سؤال عافاك، سؤال باش الكلام ديالك حيت مسجل ما عندوش في تهرب. دابا الراجا دابا سجلوا عاود دوزو. دابا الراجا كتدخل في ال LED في 15 الماتش مليار. على حسب المعلومات اللي عندي 10000 درهم للدقيقه جات 90 مليون. دابا انا كنقول لك هادشي اللي دابا عافاك عافاك. شنو عافاك؟ دابا ديال المعلومة اللي عندك. دابا الراجل اللي درتي هاد الحسبة اللي قلتي غتدخل في ال LED بوحدو مليار، عارف بلو ميلي. اكثر من مليار. اكثر من مليار، مزيان. اكثر من مليار الا درت هذا الحساب اللي حضرنا عليه. 90 مليون شحال جات في 15 ماتش؟ هي هذيك المليار والصرف. ايوا داكشي اللي قلت لك. لا لا، مزيان، هذه المعلومة صحيحه عندك، انا غادي نجيب لك التحقيق ديالها. مرحبا. صافي، ال LED الا تفوت فيه الراجل 300 مليون جبدوا لي نوريه لك. غير هذه المعلومة اللي قلتي انا شرحت لك شنو كاين. صافي. باش الناس ما ايتمنى. الا بهذا المنطق ديال كتقول شرا عند الرجاء، اذا راه هو اللي عطى الرجاء في في كاين مشكل. في كاين مشكل الا عطى الرجاء، عنده شركة وعطى الرجاء، كاين مشكل. كاين المشكل، عارف كاين المشكل وعارف علاقة ايتمنى بالرجاء كي دايرة. ايتمنى يعطي الرجاء 200 مليون؟ لا، ما عطاش. ايتمنى لا، ما حيد الرجاء كاع ما يعطيهم كاع. خلينا نهضروا الهضرة ديال شوف. الله يهديك اصاحبي. يستغل اسم الدراجة باش يدخل الفلوس. لا لا، ما يستغل والو، يستغل والو. باش كنديروا la pub في ال LED. يدخل. دابا في ال LED فاش كنديروه pub كندخلوا منه الفلوس. bien sûr كندخلوا منه الفلوس. صافي، راه عطاكم ودخل منكم الفلوس، فين كاين المشكل؟ لا، المهم هو ان جوج 33 خدا فيهم 80. 35 باش تباعوا، ما قلتش كاين معلومة ما كايناش. 33. لا لا، 35. صافي، 33. 33 اسيدي، غنبقاو ضاربين 20000 درهم. حنا راه كنهضروا على 33 مليون. غير باش توضح، راه الشركة اللي خدات راه هي اللي متعاقده مع فريق الرجاء الرياضي في les LED، وعندها دابا معاها مشكل، عندها معاها نزاع، لان كان مشكل ملي مشى بودريقه وكان نقاش وداك الشيء، السيد مشى للمحكمة يدافع على حقه وهذاك حقه، فهمتي؟ يعني هذه الشركة راه هي اللي خدات. ملي كتقول انت ايتمنى والناس او ايتمنى مشى عند الرجاء خدا جوج، باش نوضحوا الامور وصافي. راه حنا دابا هادشي مع الديربي راه كاين شوية كيدير. كنهضروا على شوية كيدير. اش كيدير؟ عارف. كيدير والو، كيدير والو. على انت من النهار اللي فقتي وانت الفيديوهات زياج زياج، هذاك ما كيديرش. شكون هو؟ هادشي كيدير الفيديوهات 1000 فيديو على الزياج مشى جا القانون المحامي. الفيفا هضرنا على القانون. اش بغيتي؟ ما كيدير والو هذا. اش غيدير؟ ما كيدير والو. اش غيدير؟ انا يمكن قلت الزياج ما غيلعبش ديربي، فيديو قلت الزياج ما غيلعبش ديربي، شنو كاين؟ هو شوف. فين هادشي؟ فين؟ الوداد ديال باغيين يلعبها على ضدك انت باش تشدك الخلعة والقصة. القضية ديال الزياج، القضية ديال الزياج، انا والله الا كنت ناعس بعيد من التالي، فيقتك. عيطتي ليا ديروا معاه الفيديو في بالعودي. خويا. ياك انا خويا عاطيكم اتساع، بقيت بعيد جبتوني جبتوني لقيتوني. ما مسالي قبك. ما والو، ما كاينش. صافي، هما اللي بغاوني. خويا عادل، قال لك واحد عادل علاش ما هضرتيش على المجيء ديال زياش ولا signature؟ شوف. حق علاش ما يتقدمش في اسمع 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 باش جاوبني. اسمعني نشرح لك. قول لي. اولا زياش راه باقي ما جاش، حيت الناس صحابو جاو سينا، حيت التصاور اللي خرجوا ديال la signature راه ماشي ديال اليوم. زياش راه ما يجي اليوم حتى ما يجي، ما يوصل حتى الليل. ما عرفتش الطيارة ما عرفتش 10 الليل ولا ما عرفتش داك الشيء، ما يوصل حتى الليل. اذا هو راه سينا شحال هادي. فاش مشى هشام لعنده لامستردام سينا معاه وقادوا الامور وكل شيء، alors هو راه ما يجي حتى اليوم بالليل عاد غادي. علاش ما يتقدمش غدا؟ في ما خصوش يتقدم غدا، حيت زياش خصو يجي الجمهور الوداد هو اللي خصو يفرح به ويقدموا الجمهور. كاين شي ماتش احسن من الديربي انه يتقدم فيه؟ بالنسبة لك انت، اما بالنسبة للوداد terrain نهار ياك هو غيتقدم في الديربي ونشوفوه في الديربي غيتقدم. غيجي يتفرج. لا، قال في التصريح. غيجي يتفرج. دوز التصريح. غيجي. دوز التصريح وشوف. غيجي يتفرج، غيتقدم في الماتش ديال الوداد. Normalement. انا نعرفوا علاش حيت كاين جمهور الرجاء. ما بغاوش، بان ليهم بانه نهار الرجاء. علاش؟ بالعكس الجمهور الرجاء عزيز على زياش. الا لا ما فهمتش، الا لا، ما فهمتش، الا لا ما عاوتاني الله اعلم. هو كتقول كاين جمهور الرجاء، هي كاين جمهور الرجاء عزيز عليه زياش، بغاو يجيبوا جمهور جوج يشجعوه، يصفقوا ليه، يرحبوا به. لا غير يرحبوا به وغيسكت لهم القلب ويشوفوا يتشدوا الفقصه وما يجيوش النعاس. ولا هادشي اللي عزيز على ما بغيناش نضروكم، يضروكم هادشي. تصور دابا راه يدخل زياش وداك الشيء وتقلقوا وما يجيكمش. انا نقول لي علاش ما وسول على هذه المعلومه، راه خصك تسول علاش، خصنا نعرفوا علاش ما تقدمش. بالنسبة لهم احسن حاجة هما يديروه في الماتش ديال طنجه يكون غير جمهور الوداد، مزيان تضربوه بالعين اخويا ولا شي حاجة نولي الدراري. العين اخو خايبة، السحر حق والعين حق خويا ما يجيش اخويا تا نهار اللي تفقيه على خاطرو يجي ويقدموه على خاطرو. مالك اخويا بقاو تابعيك، الله يجيبو على خير. وعاب وحدك درجي لي 1000 فيديو، الله يجيبو على خير. يدخلوا لل terrain اخويا يضربوه لينا بالعين. خلي عليكم السيد في الثقة، باقي محتاجين الكره المغربية، باقي محتاجه للزياش. bien sûr مادام محتاجين. عطيتي الساعة فرقوا. شكون هو؟ انا فرقوا. انا واش انا اللي هضرت عليه؟ انا اللي قلت الخايف. لا لا لا، عيطتي ليا. انت ما هضرتيش عليه. شكون هو؟ ما هضرتيش على زياش ابدا ابدا. انت اللي عيطتي ليا، قلت لك معايا او زياش ما تهضرش عليه، رمش دير شي حاجة، ماشي رمشت رمشت خرجت عيني. ما ماشي رمشتي، رمشتي وغوتي. انت اسبابو انت مزيان. بالعكس شوية الرواج السي محمد ضروري في اطار القانون، ماشي بالتخربيق ولا في اطار القانون. قانون الا زياش خاصو يتكاليف، الله يسهل عليه والله يسهل على الولاد. الا ما يتكاليفاش يصبر حتى لشهر واحد ان شاء الله وراه غادي يلعب. زياش اسيدي واخا يكون qualifié، زياش راه واخا يكون qualifié ما غيلعبش، لان بالنسبة للوداديين وبالنسبة للامين بن هاشم وبالنسبة لل staff خصو يلاه يجي يشد ال rythme، يلاه يتريني باش ان شاء الله يكون واجد. الناس ماشي حماق، الناس باغيين يشدوا فيك شوية والرجل كيشدوا في الوداد ديال والخلعات القيمة يقدر ما يجيكش النعاس، عندك شي cauchemar بالليل. السي محمد غيكون في الديربي حاضر. لا ما قلتهاش انت، هنيو راسكم المستمعين. هذا الشيء راه ماشي معقول، خلي المستمعين ما تبداش تقول هذا الشيء ماشي معقول. خلينا ساكتين. او انت في الراديو شاد الميكرو تبقى تقول اللي بغيتي. بلعودي ولا خويا بلعودي كنت كنهضر مع بلعودي، بلعودي يجي ما يجيش الناس، اهم عندي هو انت. انا ولكن انا والله الا كنشكر جمهور الوداد، معلوم حبه اللي كيكنوا لي وكنكلم. لا حب كبير عزيزه بلعودي، عزيز محبة ديالك هنا الحمد لله في القلب الخالص. الاول باش تقول لا انت الاول بغيتي تقول كاين شي ودادي اكثر منك. مرحبا والخير فيما اختاروا. d'accord نهضروا الكره، فوت les loges، فوت les loges في الكره. صعيب صعيب. ما المهم هذاك الشيء ديال والله الا درت معاك الحساب اللي بغيتي، قلتي ورقة وستين وداك الشيء ديال رد لي الصرف. انا رديت لي الصرف، خديت الورقة وخضره. تملك الزيات. بس واحد ربح، شوف يتمنى ربح على دار الزيات 96 مليون، انت مالك غيزيد على 4 المليون عطاه prime. فهمتي، غيكون داك الشيء على حقه وطريقه، مرحبا ما كاينش مشكل. ماشي نجي نقول معلومة، بغيت نقول واحد المعلومة، لا نقول ديك المعلومة اش كاين فيها. ملي كتقول لي ايتمنى، بس نسولك سؤال، خلي ايتمنى زيد اخويا سول. دابا واحد باع ب 33 ولا ب 40، واحد 35 35 33، سير بقاو معايا ما زيد 30، يلا زيد اسيدي 30 مزيان. واحد باع 8. دابا ملي كتقول لي انت لا راه وداد عندها CAF مزيان، برافو. انا هضر معايا على ديال الرجاء اللي تباع حتى 80، هذا هو السؤال. علاش ديال الرجاء هما باعوهم ب 40 اسيدي، ب 40 هو باعهم 80، ياك ديال الرجاء خلي ديال الوداد عندها ال CAF ماشي مشكل، mais ديال الرجاء باعهم هو ب 80. هنا فين كاينه الحرفة؟ الحرفة هي هذه. الزيات ما قدرش يبيعها باكثر من 40، ايتمنى ماشي ديالو، ماشي ديال فرقته، وباعها ب 80. هنا اللي هذا هو السؤال، علاش ايتمنى قدر يبيع ب 80 ديال الرجاء ماشي ديال الوداد؟ خلي الوداد في الثقة ولا راه كنعاود نرجع معاك. الشارع بغيتي الشارك اييه باش يلا ايتمنى ما عنده دخل. يلا صافي على خاطرك، ما عنده دخل. صافي حيد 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 يلا حيد حيد حيد. قول لي برافو ليه، الا باع الا خدا ب 30 وباع ب 80 برافو ليه. صافي علاش ما دابا انت ما بغيتيش تقول ايتمنى برافو عليك الشركة، يلا بقى على خاطرك. حتى انا ايتمنى باع ب 80 برافو ليه، خصو يكون باع ب 80 وباع للشركات اللي يكونوا معروفين وكذا. السؤال دابا حيت حنا السؤال شنو هو؟ دابا. شنو هي علاش جاي هاد سميتو هاد الزيات؟ القوة ديال هاد الزيات شنو هي؟ هي ال marketing، كيعرف يبيع الشركات، وانا oui on va faire l'argent، on va، ياك؟ فين ها هو يتمنى كابره في marché كريو، كان كيبيع ويشري، ها هو marché كريو يخرج راسو باع ديالو ب 80 مليون. وانت بالنسبة لك مخرج راسو، ملي غتجي تحسبها راه ما مخرجش راسو. ملي كتقول لي انا الفرق بين هادو وهادو كتقول لي 80، وملي نجي نحسب نلقى انا 560 450، فين مخرج راسو؟ وانت عندك la CAF، اسمح لي ما مخرجش. انا دابا هضرت معايا على رايي، ما مخرجش راسو. دابا مزيان، دابا علاش كتهضر على الوداد؟ تنسى الوداد. كيفاش نهضر؟ انا كنهضر معاك، كنناقشوا الوداد والراجل. كنهضر يا مزيان مزيان اسيدي، هو 80 مخرج. انا نسولك انت شنو؟ وعلاش الزيات ما قدرش يبيع ب 80 وباعوا ليه ديالو ب 80؟ تبقى لي هنا، شحال تخلي لي؟ علاش انت بغيتي تقول لي بقى لي هنا؟ حيت هذا هو الفرق معاك. انا الفرق هو ال double. ايتمنى باع ب 80. زيد. ياك انتم بعتوا ب 40، هو باع بال double حيت عنده الكاف. ودابا تصور معايا. برافو. ايتمنى بغيتي نقول لي لا لا، برافو. ايتمنى انت وياه بحال بحال، هو زيدك بالكاف ال double ديالك. زيد. ياك مزيان، انت بانت ما مخرجاش. ودابا انا بال double ديالي حيت عندي الكاف بعت بال double ديالك. مزيان، حيد هادي. مزيان، انت تبان لك ما مخرجانيش، انا تبان لي بخير. واسيدي هضر معايا على les loges الراجا، باعهم هو ب 40 و تباعوا ب 80.